شاشات بهالفيديو. Pictures up. Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. And action. ممكن البعض منكم يتساءل إن شنو الشيء المميز في الشاشات، وهل فعليا أنا أحتاجها لما أطلع تصوير؟ وعلشان نعرف الجواب حق السؤال الثاني مهم نعرف شنو هي الخصائص أو المميزات اللي تعطينا وتوفر لنا إياها الشاشة، وبعدها راح نقدر نعرف إذا فعليا هي يعني شيء مهم ولا لا. المميزات والخصائص اللي راح أذكرها اليوم في هذا الفيديو عن الشاشات هي نوعا ما ملخص بسيط ومجمل، وبالتالي إذا كنتم قررين تشترون شاشة يرجى الانتباه أن الخصائص أو المميزات اللي أنا ذكرتها تكون فعليا متوافرة إذا فعلا هذا الشيء اللي أنتم تبونه. فلا أحد يشتري شاشة وبعدين يقول عايدة ترى أنت قلتي إن الشاشة فيها أغلبنا اليوم إذا رحنا السوق وشفنا الكاميرات المعروضة راح نلاحظ إن أغلبها تي معاها شاشة، فليش أساساً أنا اليوم أروح أشتري شاشة خارجية وممكن يكون سعرها سعر كاميرا حتى؟ في جوابين حق هذا السؤال. الجواب الأول إن الحمد لله اليوم الكاميرات وايد قامت تهتم في جانب الشاشات. في السابق كان عندنا بعض الكاميرات السينمائية للأسف لما تنباع ما تكون معاها شاشة، فبالتالي المصور يلجأ إنه هو يستعين بشاشة خارجية عشان يقدر يشوف شنو الأشياء اللي قاعد يصور. لكن مثل ما ذكرت إن اليوم أغلب الكاميرات تي معاها شاشة، لكن للأسف الشاشات اللي تي مع الكاميرات دائما تكون أحجامها صغيرة نسبيا، وبكذي نتعرف على أول ميزة حق الشاشات اللي هو الحجم. الحجم لما يكون كبير معناته إن أنت عندك سهولة وأريحية في إنك أنت تشوف الصورة اللي قاعد تصورها، وبالتالي تصير عندك سهولة في التعرف على المشكلات والعيوب اللي بالصورة مثل فليكرينج، نويز، أو ممكن أي شيء بتكوين الصورة أنت مو حاب إنه هو يكون موجود. وهالشيء أقدر أبين لكم إياه بمثال جدا بسيط. لو عرضت لكم نفس الصورة ولكن بمقاسات مختلفة راح تلاحظ إن الصورة بمقاس أكبر عندك سهولة في إنك أنت تشوف تفاصيل الصورة، ولكن الصورة لما تكون في مقاس صغير فأنت راح تعاني. الميزة الثانية هي الفوكس اسيست، وهي عبارة عن خاصية تساعدك في تحديد نقاط التركيز اللي بالصورة، وهذه الميزة مهمة حق جميع المصورين، وبالخصوص الاي سي اللي هو اسيستنت كاميرا، مساعد المصور الاول، لانه هو مهمته يكون فوكس بولر. فوكس بولر معناته انه هو المتحكم في تحديد نقاط التركيز اللي بالصورة. الخاصية هذه عبارة عن خطوط توجيهية في الوان معينة تقدر انت هم تحددها، تحدد لك شنو هي نقاط التركيز اللي بالصورة، وبالتالي يصير عندك سهل تتعرف اذا كانت الصورة ان فوكس او اوت اوف فوكس. غالبا الاعمال تكون فيها طاقم عمل كبير، مثلا اذا كان عندك مصور ومساعد مصور اول، غالبا مساعد المصور الاول يكون يعني عنده شاشه خاصه فيه وعنده جهاز اللي يحدد فيها نقاط التركيز، وبالتالي تكون عنده اريحيه في انه هو يعني يشوف الصوره بدون ما يزاحم المصور، لانه ممكن يحط الكاميرا هاند هيلد او يحطها على اي كرين او جيب. وهذا شيء هم يدخلنا على ميزه مهمه اللي هي لو انا اليوم حطيت الكاميرا على جيب او كرين ورفعتها فوق او كانت بدرون، فمعناته ان انا ما اقدر اشوف الشاشه اللي اوريدي موجوده في الكاميرا، وبالتالي لازم استعين بشاشه خارجيه حتى اقدر اشوف شنو الشيء اللي قاعد اصور. اي ولا ننسى الكلاينتس وايد يحبون شاشه يعني بروحهم، وتكون شاشه كبيره، ويفضل شي يمها صحن في سنيكرز وكيت كات وتوكس وباونتي. ني بعدها حق ميزه السكوبس، وهي ميزه جدا جميله، والحمد لله اليوم في وايد شركات اللي خاصه في تصنيع الكاميرات قاعد تستثمر في ان هي توفر هذه الميزه والخاصيه في كاميراتها. السكوبس بالعربي ترجمتها مجهر، بس انا ودي اسميها خريطه بيانيه، فما ادري اذا يصير ولا ما يصير، او يمكن في ترجمه اصح من اللي انا قلته، بس خلينا نقول ان هي خريطه توجيهيه او خريطه مرجعيه، خريطه بيانيه. انا راح اسميها خريطه بيانيه، وسوري اذا كانت غلط. في عدة أنواع من السكوبس. عندنا أول واحد هو الويف فورمز، ومهمته إنه هو يبين لك درجات سطوع الإضاءة اللي بالصورة، وهذه ميزة وايد حلوة خصوصا علشان تتأكد إن أنت الصورة اللي قاعد تصورها مو أوفر إكسبوجر ولا أندر إكسبوجر، يعني مو محروقة، وتأكد هم إنك أنت مضوي حسب الحدود اللي أنت مسموح لك إنك تضوي فيها. ممكن الناس تقول بس إحنا ما نحتاج، يعني عندنا شاشة قاعد نشوف إذا الصورة فاتحة أو غامجة. صح، لكن للأسف في بعض الشاشات أحيانا تكون يعني فاتحة أكثر من الشيء اللي أنت قاعد تصوره بالصج. أذكر في السابق كان أول ما طلعت بلاك ماجيك بوكيت كانوا دائما يقولون لما تصورون دائما حطوا في بالكم إن الشاشة نفسها أفتح من الصورة. بعد الويف فورم سكوب نتكلم عن الRGB سكوب، وهو يشابه الويف فورم بحيث إنه هو يعطيك هم من درجات سطوع الإضاءة، ولكن زيادة عليها الألوان اللي هي الRGB، الأحمر والأخضر والأزرق، فبالتالي تقدر تتعرف على درجات الألوان، شنو اللون اللي طاغي عندك أو شنو اللون اللي نازل عندك بالصورة. وهذا شيء وايد مهم، لأن أنا وايد دشت في مواقف فيها هوشات ومشاكل، بحيث ان انا اكتشفت ان حواس الانسان فعليا تختلف من انسان الى اخر، وبالتالي ساعات نشوف صورة ونبي نتأكد ان هي احمر ولا اصفر ولا برتقالي ولا شو السالفة، وكل واحد يشوف اللون شيء ثاني، فحلو يكون عندنا يعني مصدر موثوق نلجأ له ويحتكم في امرنا وتنتهي المسألة بسلام.
بعد الار جي بي سكوب عندنا الفيكتور سكوب، والفيكتور سكوب هو عباره عن دائره هم من خريطه بيانيه تبين لك تشبع الالوان اللي بالصوره. تشبع الالوان نقصد فيه اللي هو ساتوريشن، فنقدر نعرف اذا كان في لون ما طاغي بالصوره او لا. فاذا ابين لكم في هذا المثال لو اغير البروفايل بيكتشر من الصوره العاديه الى سيبيا، راح نلاحظ ان في رسوم بيانيه تتوجه حق الحرف الار اللي هو الرد لدلاله على اللون الاحمر الطاغي اللي بالصوره. وهذه ميزه وايد حلوه نقدر نتعرف فيها مثل ما ذكرت اذا كان في لون طاغي على لون اخر في الشاشه. نيجي بعدها حق الميزه الجباره اللي هي اسمها الفولس كلر. الفولس كلر ما عندي ترجمه. فولس كلر اللون الكذاب. فولس كلر بكل بساطه هو هم يبين لك درجات سطوع الاضاءه بالصوره، لكن الطريقه اللي يعرض لك فيها المعلومات انه يخلي حق كل درجه من الاضاءه لها لون معين، وبالتالي تعرف اذا انت اليوم صورتك فيها لون احمر زياده معناته انت اوفر اكسبوجر، عندك اضاءه جدا عاليه والصوره محترقه. اما اذا شفت الصوره كانت حيل زرقاء فمعناته ان انت اليوم اضاءتك جدا خافته وهم هي اندر اكسبوجر ومعناته هم محترقه. وهذه ميزه وايد حلوه خصوصا اذا بنتاكد اذا احنا اضاءتنا يعني وزعناها صحيحه والاكسبوز ولا لا. وهذا الميزه وايد حلوه لانها تعطيك سهوله بالتعرف على درجات الاضاءه، وهم في مرجع لوني بحيث انه هو يعير لك كل لون لدرجه معينه، وبالتالي يقول لك مثلا اذا انت تبي ان البشره تكون ويل اكسبوزد معناته انها لازم تكون اخضر او وردي. نيجي بعدها حق الاسبكت ريشيو اللي هو حجم او مقاس الصوره. اغلب الكاميرات اليوم تصور 16:9، وللاسف ما تعطينا بعض الكاميرات قوالب خاصه حق مقاسات سينمائيه اخرى، او انها تسمح لي اليوم اني انا اخترع مقاس خاص فيني. فالشاشات توفر لنا قوالب من المقاسات اللي نقدر نختارها، او حتى ان احنا نقدر نصنع او نخترع مقاسنا الخاص فينا، وبالتالي تصير عندنا سهوله للتصوير في المقاس اللي احنا نفضله. بعدين نتكلم عن ميزه تشغيل اللوتس اللي هو لوك اب تيبل، والامانه انا ما اعرف شلون اشرحها بالعربي، لكن خلينا نقول ان هي نوعا ما يعني افكت او تاثير لوني تضيفه على اللوج فايل. ومثل ما نعرف يعني اللوج فايل هو لم يخترع للعين البشريه، وبالتالي لازم تشغل على الاقل ريك 709 عشان تشوف شكل الصوره في النتيجه النهائيه افضل من انك انت تشوفها يعني ليس ساتوريشن ليس كونتراست. وهذه ميزه وايد حلوه اذا انت كنت مثلا انسان عنده لتس معينه يصور فيها، فياخذ هذه اللتس ينزلها على الشاشة، وبالتالي يقدر يشوف الشكل النهائي تقريبا وهو قاعد يصور اللقطة. معلومة حلوة قريتها مرة عن مسلسل ذا كراون. مسلسل ذا كراون في أكثر من مصور سينمائي، لكن في الهيد سينماتوغرافر. المصور الرئيسي مسوي لوت إنزين لوك معين حق المسلسل، بحيث إن اليوم لو أي مصور آخر بيصور حلقة يقول له لازم تشغل هذا اللوت على الشاشة لما تيجي تصور، لان هذا اللوك مال المسلسل. ومثل ما قلت ان اللوج هو اساسا ما تسوى علشان احنا نشوفه كنتيجه نهائيه او حتى تشوف العين البشريه، يكون هم سهل على الكلاينت اللي هو خصوصا مو متعود على اللوك مال اللوج، فتشغله لت عشان يشوف نوعا ما شبه النتيجه النهائيه، وبالتالي ما يقول لك ليش الصوره ممسوحه كذي راح يصير الاعلان. بس ترى صدق هو مو كذي. الكلاينتس دائما لما يشوف اللوج فجاه يحبه ما ادري ليش، وبعدين لما يلون يصير فيهم لحظه بس احنا ما صورناه كذي، ليش ما شغلتوا ريك 709؟ ليش ما شغلتوا ريك 709؟ حق الناس اللي مهتمه في تصوير الانامورفيك، مثل ما نعرف ان الانامورفيك معناته انه يصير سكويزنج حق الايمج، وبالتالي بعض الكاميرات للاسف ما تكون عندها دي سكويزنج او ستريتشنج حق الصوره بحيث انك انت تشوفها باريحيه، فاحيانا نلجا حق شاشه خارجيه عشان يصير عندنا سهوله في ان احنا نشوف الصوره يعني ما تكون مغطى وشكلها غريب. هم من اليوم من مميزات الشاشات ان مهمتها ما عادت مقتصره على عمليه المونيتورنج اللي هي انها تعرض لك الصوره، ولكن هم من اصبحت من مهمتها ان هي تسوي لك تسجيل ريكوردينج، ومو تسجيل عادي، تسجيل بجوده جدا عاليه. فعلى سبيل المثال انا عندي شاشه شوغان 7 اللي هي تقدر تصور رو فايلز، وبالتالي اذا انا كانت عندي كاميرا ما تصور رو، مجرد اني انا اوصلها حق الشاشه راح تكون عندي هذه المقدره والامكانيه. بجانب ميزة التسجيل هم عندنا بعض الشاشات عندهم ميزة نوعا ما انهم يصيرون شبه سويتشرز، بحيث انك انت تقدر توصل اكثر من كاميرا على نفس الشاشة، وبعدها تقدر تنقل من كاميرا 1 لكاميرا 2. وهذا الشيء يعني ميزة حق الناس اللي يحبون البرودكاست. طبعا مثل ما ذكرت ان هذه مو هي المميزات والخصائص الوحيدة حق الشاشات، ولكن كل شاشة تقول الزين عندي، ولكن انا حبيت اني انا نوعا ما اعطيكم يعني نظرة شمولية وبسيطة حق المميزات اللي انا اعرفها عن الشاشات. اليوم الشاشات مو بس مهمة تكون في عملية التصوير، ولكن هم في عملية تعديل الألوان، لأن بالنهاية تبي شاشة معتمدة وذو جودة عالية بحيث أن أنت الألوان اللي تدخلها أو القيم التعديلات تكون بالضبط اللي راح تطلع في النتيجة النهائية على شاشات التلفزيون أو التليفونات أو حتى السينما. وبما احنا نتكلم عن شاشة ذو جودة عالية، فحبيت أقول لكم أن سينماجيك تعتبر من الشركات الوحيدة في الشرق الأوسط اللي تمتلك شاشة دولبي. شاشة دولبي تعتبر من أجود أنواع الشاشات، واللي تعطيك الحل الوسط لجميع المشكلات اللي ممكن يعانون منها الكلرست لما يجون يلونون حق الصور. مثل ما نعرف احنا اليوم عندنا شاشات مختلفة، وكل شاشة مثلا إضاءتها مختلفة، حتى لونها مختلف،
وكل شاشة تقول أنا الصح، وبالتالي تحتاج نوعا ما الستاندرد اللي يعطيك الحل الوسط لهذه الأشياء، بحيث إنك أنت لو حاب تلون حق السينما بس عندك خاصية إنك أنت تشغل هذا الشيء، ولو حاب تلون مثلا حق بس التلفزيون عندك الخاصية حق هذا الشيء. You want to be sure that you're looking at the same colours and you need a device that's accurate. You can take to one side, take to another, use two different monitors and the two are going to look the same. And you can't rely on the image unless you have a standard. And I think Dolby will fit that standard. وبالتالي لما تيجي تلون نوعا ما عندك شعور بالاطمئنان، لأن أنت التعديلات اللي قاعد تسويها بالضبط راح تكون هذه النتيجة، مو 100% ولكن قريب من 100%، لأن 100% ما يصير، ماكو شيء كامل. That's life. وبس أتمنى أنكم استمتعتوا واستفدتوا ولو بالقليل.